مساء الخير. معاكم الخبير المصرفي وليد عادل. النهارده جايين نتكلم عن موضوع اقتصادي جديد وهو عن التضخم. كلمة تضخم كلمة مدرجة في الاقتصاد وليها معنى، ولكن ناس كتير جدا بتتساءل يعني ايه كلمة تضخم؟ خلينا نقول ان التضخم دوت عبارة عن الارتفاع المستمر في اسعار السلع والخدمات، طبعا الموجودة داخل المجتمع بتاعنا، مع ثبات حجم الانتاج او انخفاضه في بعض الاحيان. يعني لو كان عندنا سلعة أو خدمة معينة وبتتزايد باستمرار، ده بيعني إن يوجد تضخم في السلع أو الخدمة دي، يعني تضخم في السعر الخاص بالسلع أو الخدمة. طيب عندنا عدة أسباب بتؤدي إلى التضخم. أول حاجة لو زاد الطلب على السلع أو الخدمة، وده طبعا متعارف عندنا في الأسواق. لما بيزيد الطلب على سلع أو خدمة معينة بيزيد سعرها طبعا نتيجة التنافس بين التجار على بيعها، وبالتالي بيزيد سعرها. طيب عندنا حاجة كمان، ان النهارده ممكن يكون في زياده في المعروض النقدي في السوق. يعني لو في فلوس كتير مع مستهلكين بيتم التنافس على شراء السلعه او الخدمه ديت او بعض السلع او الخدمات ديت، ان هم ياخدوها وبيتهافتوا عليها، وبرضه بالتالي بيتزايد السعر عنها. وكل ما قل الطلب على السلعه او الخدمه كل ما بيقل سعرها في الاسواق، مقارنه بزياده الطلب على سلع وخدمات اخرى فبتزيد الاسعار الخاصه بيها. طيب قد يكون في اسباب تانية، فعلا بيبقى في سبب تاني زي تكلفة انتاج السلع او الخدمة ديت. يعني لو زادت تكلفة انتاجها نظرا لزيادة تكلفة مثلا العمالة فيها او المواد الخام لسلع معينة فبيزيد سعرها، وبالتالي السعر دوت كل ما بتزيد تكلفتها كل ما بيزيد سعر السلعة او الخدمة اللي احنا برضو رايحين نشتريها. هو دوت كان التضخم. طيب وقت التضخم المفترض ان احنا يبقى عندنا ثقافة استهلاكية. يعني احنا بنشوف في مجتمعنا مثلا ان الناس لما بيزيد سعر سلعه او خدمه معينه بيتهافت المستهلكين على انهم يشتروها. ده طبعا غلط جدا، لان السلعه برضو هتتزايد سعرها. زي ما احنا شايفين في ايامنا الحاليه مثلا سلع كتير ممكن نستنى وما نشتريش السلع ديت في الوقت الحالي، زي مثلا العربيات. لما بيزيد سعر العربيات وبيتهافت برضو عليها المستهلكين انه يشتري عربيه او يشتري اي سلعه تانية زيها، برضه بيزيد السعر، لان التجار بتلاحظ ان في اقبال على شراء السلعه ديت، وبالتالي بيفضل في استمرار في زيادتها، فالتضخم فيها بيزيد. برضه الشقق او العقارات لما بيحصل برضه في تهافت من المستهلكين على انهم يشتروا عقار معين او وحده عقاريه معينه، برضه بيكون في نوع من انواع التنافس والتهافت بين المستهلكين على الشراء، برضه بيؤدي ان التجار دول يزودوا اسعار الوحدات العقاريه. ففي الوقت دوت لازم يكون عندنا احنا كمستهلكين ثقافه استهلاكيه. يعني لما يبقى في تزايد على السلع او نحس ان في تضخم في اسعار في الاسعار في سواء اسعار السلع او الخدمات ديت في وقت معين، احنا بنخفض من طلب الشراء على السلع او الخدمات ديت، بالتالي احنا بنساعد على عمليه نزول الاسعار في الوقت ده. في الوقت اللي بيبقى فيه انخفاض في الاسعار نقدر نرجع نشتري مره ثانيه. طيب توجهات بقى الجهاز المصرفي والبنوك في الوقت دوت بيحصل ايه؟ احنا بنشاهد ان البنوك المركزيه في وقت التضخم بتعمل شهادات او ودايع باسعار فايده عاليه، لانها بتبقى محتاجه انها تشد السيوله او تاخد وتوجه المستهلكين انهم يروحوا ناحيه الادخار او ناحيه الاستثمار، ودوت برضه بيكون بدوره نوع من انواع امتصاص السيوله من السوق وانخفاض حده التضخم في الاسواق. دي كانت معلومات بسيطه كده عن التضخم وعن ان احنا يبقى عندنا ثقافه استهلاكيه ازاي وقت التضخم. شكرا لكم، وكان معكم وليد عادل الخبير المصرفي.